السلام الدراري، معكم خوكم بيكاسو. فيديو جديد. المهم الدراري، غادي نوريكم طريقة تغيير ال serveur، طريقة تغيير ال serveur اللي كيبقاش عليها كلشي، مازال مبقى حتى واحد. المهم هاد compte اللي كتشوفو دابا في السيرات، compte كان عندي serveur تايلاندي، بدلتو serveur، يعني طريقة ساهلين بزاف. اللي ما عرفش ولا اللي ما كيفهمش، غادي نخلي النمرة ديالي في description، يدخل عندي واتساب، غادي نفهمو شوية. المهم الفيديو غادي يجي طويل الا ما عملت لكم الطريقة مع السيرات مع كلشي. المهم الفيديو غادي يجي طويل، دخلوا عندي واتساب، غادي نفهمكم داكشي حرفا بحرف. المهم الدراري، اول حاجة خصك تجيب ليا screen بلي انك فايتي شوبيتي فيه، واخا تعاود تشوبي فيه دابا، ولكن راه خصك تستنى واحد المدة على الاقل ديال سيمانه. غادي تجيب ليا screen لانك فايتي شوبيتي فيه، وغادي دير record، تلعب فيه شي ماتش، غدير فيه record، وخصك تكون كتهضر وغتسردو ليا واتساب. انا غادي نتكلف لك بكلشي حتى غادي تصايب لي compte على غدر. بالنسبة لي ما عندوش compte ولا اللي بغا compte، بغيتي نوريكم داك الطريقة ديال كيفية سرقه حسابات ديال السيرفرات اخرين، راه شي حاجة اللي سهلة بزاف بزاف بزاف، شي حاجة اللي ساهله سهله. بغيتي نحطها لكم فيديو، كتبوا لي كومونتيرات قليله، غادي تاخدو 15 compte. يعني مازال ما عارفينش شي حوايج ديال ما بغيتش نحطو، لان كيدخلو بزاف ديال الكومونتيرات سيئين، كيقول لك علاش كتوري هادشي، ما خصكش توري. المهم حنا كنديرو شي حاجة اللي نستافدو منها. الدراري خليو لايكات ديالكم، كومونتيرات زوينين، واللي بغى يبدل راني غادي نخلي لكم كما قلت لكم النمرة ولا انستغرام وفي ال description. دوزو ليا عندي اما واتساب ولا انستغرام، راه كنجاوب كلشي، كونوا هاني. المهم الدراري، هذا هو compte كما كتشوفو في شي لعيبات ناضيين. كتدخل هي مع شي واحد بحال هكا كيدخل يقول لك مني جبتي داك اللباسي، كاع ما كاينين في السيرفرات ديالنا. اللي ما عندوش واللي ما بغاش ياخد، كلو يعدل شي compte جديد، يلاه يعدلو اليوم ولا غدا يردو شي حاجة ناضي. الشرطات كلشي كاينه، ديك اللبسه ديال الجاز، اللبسه ديال العميق. المهم كاين شي حوايج بزاف بزاف بزاف. كاينين واحد ال serveur ما عرفت اين هو، كانوا حطوا فيه criminal، مازال دابا محطوطة. اللي بغى يدخل ياخد criminal، بدل له ال serveur. نوريكم داكشي كامل اللي يدوزو عندي، كونوا هاني. المهم الدراري، نخليكم و peace ليكم.